أحسن الخالقين تهستي رب العالمين تي مالك اليوم الدين الله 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 أنت أحسن الخالقين تهستي رب العالمين تي مالك اليوم الدين الله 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 تاتا تسليمي فرشتي ساسنا واي جزيري استجبينا زفيسلي تاتا تسليمي فرشتي ساسنا واي جزيري استجبينا زفيسلي تي معبود المسلمين تهستي رب العالمين تي مالك اليوم الدين تي معبود المسلمين تهستي رب العالمين تي مالك اليوم الدين الله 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 أنت أحسن الخالقين